كنا ننتظر شوط ثاني أفضل مثل السيناريو الذي عاشه المنتخب المغربي أمام كندا. شوط أول سيء، لكن بعد التعديلات والتغييرات عدلت الموازين وجعلت المغرب وقتها يسجل 3 أهداف. دعونا نتابع وإياكم ما قاله محمد وهبي مدرب المنتخب الوطني المغربي بعد هذه الخسارة. سيد المدرب، نريد أن نعرف ما هو إحساسك الآن، ما هو إحساس الفريق، ويمكن أن تكونوا فخورين. يجب أن نعترف بأننا واجهنا خصما جيدا جدا، واجهنا صعوبة كبيرة جدا في الشوط الأول، وكان هناك تصدي بونو على ضربة الجزاء كذلك الذي أنقذنا. في الشوط الثاني دافعنا بشكل أفضل، ولكن خاصة عند الاستحواذ كنا أكثر هدوءا ربما، ومن الواضح أنه في فترة ما كنا في حالة أفضل، ولهذا كان لدينا الإحساس بأنه في الشوط الأول اللاعبون كانوا يبحثون عن نفس ثان، ونفس اللاعبين بدأوا الشوط الثاني بشكل أفضل. بعد ذلك أتى الهدف من لقطة بكرة مشتركة ودربكة، وتوقف بعض اللاعبين ظنا منهم أن هناك لمسة يد. هناك لمسة يد، هل هي خطأ أم لا؟ لا أعرف، لست حكما، ولكن بعدها وبعد لقطة فردية من قبل مبابي الذي سجل الهدف الأول كان الأمر صعبا في النهاية، ولكن أظن بأننا يجب أن نواصل بالإيمان ونواصل عملنا ونواصل كذلك في العمل على الأساسيات كذلك، ونتأكد بأنه عندما يكون هناك مصابون أو لاعبين غائبين أيضا ليسوا جاهزين تماما، يجب أن يكون هناك خيارات أكثر في دكة الاحتياط من المستوى الذي نحتاج إليه. هناك بعض خيبة الأمل، نعم كنا نريد أكثر من ذلك، لكننا نقبل النتيجة. فريق شاب كذلك والكثير من الأمل للمستقبل. حدثنا عن المستقبل تحديدا. المستقبل، نعم، إذا ما وصلنا هكذا فإن المستقبل سيكون جميلا. هذا لا يعني بأننا لم نرغب في الفوز اليوم، نحن قدمنا كل شيء كي نفوز في هذه المباراة، وواجهنا خصما جيدا جدا أكرر ذلك، ولكن يجب علينا أن نواصل العمل وأن يكون لدينا خيارات أكثر للاعبين ونبقى بثقة عالية. نحن لن نترك هذه الهزيمة تحطمنا. خيبة أمل، نعم، لكن سنواصل المستقبل ونواصل العمل. وسيد المدرب، نريد أن نقول كذلك أنت تعرف بأن فريقك يمثل أكثر من المغرب، بل يمثل العالم العربي، يمثل قارة أفريقيا، وكذلك لأشخاص مثلنا الذين ولدنا بعيدا عن وطننا ومثلنا وطننا، ونريد أن نقول شكرا لتمثيلنا وإعطائنا شيئا نؤمن به. شكرا. نحن نعرف تماما بأننا نمثل أكثر من منتخب وأكثر من بلد، نمثل بلدنا والملايين من المغاربة كذلك، وكذلك نحن نرى على الصعيد العالمي حتى في أوروبا، في آسيا، في أمريكا اللاتينية كذلك البعض يرون أنفسهم في هذا المنتخب نظرا للعطاء الذي يقدمونه وكذلك المستوى الذهني لهذه المجموعة. لذا سنواصل عملنا بنفس الأسلوب ونريد أن نقدم السعادة للجميع، ولكن الألقاب أيضا، لذلك إن شاء الله سنواصل. شكرا. مواصلة العمل مستقبلا، هذا ما قاله محمد وهبي الذي اعترف بأن الخصم الفرنسي كان أفضل وأن لاعبيه ارتكبوا بعض الأخطاء التي جاء منها سواء الهدف الأول ثم الثاني. تابعنا وإياكم قبل قليل لقطة فيها لمسة يد واضحة من رابيو. أريد رأيك حول تلك اللقطة، لأن المباراة انتهى والتأهل محسوم، لكن ما حدث يمكن أن يحدث مع فرنسا في المباراة المقبلة أو أي منتخب آخر، وهو شيء مزعج عندما ترى كل هذه التقنيات وفرت اللي كانت تخرج لمباراة بيضاء وبقرارات صحيحة، لكن تشاهدها بهذا لا أعرف كيف أسميها. رأيك؟ من وجهة نظري، بما أنني فرنسي والأمر من ناحيتنا لا يمكن أن أتشكى، لكن عندما نرى الصور هناك لمسة يد، والأمر الغريب هو أنه على مباراة الأرجنتين ومصر منتخب مصر سجل وعاد إلى الوراء لرؤية مخالفة للاعب أرجنتيني قبل الهدف وألغي الهدف. هنا كيليان مبابي سجل، لكن الفار كما ذكرتم التكنولوجيا موجودة بكثرة اليوم، مما يمكن الحكم من أن يحصل على مساعدة إضافية، لذا ربما كان يجب دعوة الفار لهذه اللقطة. هناك دفع كذلك.
والأمر الغريب هو أن الفار لا تتدخل هنا، وهذا بالتأكيد يؤثر على المغرب. هذا أمر منطقي، لأنه إذا ما ألغي الهدف فإننا جميعا متفقون بأن المباراة يمكن أن تدوم أكثر وتتجه نحو الدقيقة 90 بتعادل، والمغرب بالتأكيد كما كان يلعب في هذا التنظيم المؤطر والهيكل الدفاعي الممتاز كان يمكن أن يقلق فرنسا أكثر على امتداد المباراة. لذا نعم الفار موجودة، لا أفهم لما لا تستعمل، هي هنا لمساعدة الحكام، لكن الليلة لم تساعد المغرب. ليس هذا المساء وإنما في مناسبات عديدة في هذه النسخة المونديالية 23 رغم توفر كل الإمكانيات والزوايا المتنوعة في أرضية الميدان لإعطاء اللقطة المناسبة للحكام ولحكم الساحة لإعطاء كذلك الحكم والقرار الصحيح. هل قرأ محمد وهبي هذه المباراة بشكل خاطئ؟ دخوله في تراجع، كنا نعتقد أنه سيواصل بنفس الهوية اللي فيها نوع من الهجومية. صحيح الخصم يفرض عليك تراجع، لكن هل تعتقد أنه القراءة لم تكن مناسبة؟ ويعني هذا الظهور الباهت إن صح التعبير والهزيمة تحتمل العديد من القراءات، لكن أنا لا أعتقد بأنه ممكن أولا ما نشاهده نحن هنا من الاستوديو هو الرعونة في التعامل مع العديد من الحالات، وهذا ما لم نعتد عليه خاصة في المباراة الماضية تحديدا إلى آخر مباراة ضد المنتخب الهولندي. لاحظنا بأن كان هناك حضور، كانت هناك شراسة، الفوز بالثنائيات في معظم الحالات، لكن مباراة شوف هذه الأرقام التي تؤكد الصعوبات التي وجدها المنتخب المغربي دفاعيا بكثرة التسديدات على المرمى وخارج المرمى، مقابل شح في الوصول إلى المرمى الفرنسي. لم نشاهد أي تحول سريع يعول عليه يعني في فرصة خطيرة. هو أولا لما نتكلم على الفرص اللي استقبلناها نتكلم كذلك على عامل مهم، لأن اليوم أمام منافس قوي عنده حلول هجومية، الأكيد بأنه العامل البدني على مستوى الشراسة وعدم إعطاء الفرصة كي ممكن يهدد مرماك في العديد من المناسبات، وهذا الذي حصل. بالنسبة لعملية الانتقال أكيد بأنه لم ننجح لا في الشوط الأول، في الشوط الثاني مع البداية نسبيا كنا نصل بدون تهديد المرمى، تقريبا فرصة واحدة كانت للاعب أوناحية الذي قام بعملية التسديدة، وكانت يعني ركنية على ما أعتقد، لعبت صحيح بطريقة غير مباشرة، لكن لا تكتسي طابع الخطورة الكبيرة، لأنه من يوم كان في المكان المناسب، كان في المكان المناسب. لعبنا بشكل سيء، المبالغة كما قلت لك على مستوى الشوط الأول خاصة في عملية الاحتفاظ بالكرة كان مبالغ فيه، الإصرار على أنه تبني من الخلف في بعض الحالات اللي كنت تحت ضغط كان بإمكانك أنك تتفاداها، أعطيت فرصة للمنافس على أنه يضغط عليك، وعملية الاستحواذ اللي نجح فيها المنتخب الفرنسي. وأعتقد بأنه سيناريو المباراة هو من خلال عدم نجاح المنتخب المغربي في عملية الاستحواذ اللي نجح بها في المباراة الماضية، وكذلك لقوة المنافس على مستوى الجودة الفنية. كذلك تلاحظ بأنه تمركز اللاعبين والمنتخب الفرنسي تقريبا يعني متر ونص مترين لا أكثر، بالمقابل يعني في عملية الاستلام ليست تلك الجودة التي لدى أوليزي، ديمبيلي، مبابي ودوي، والأكيد بأنه هؤلاء اللاعبين متميزين في المساحات الضيقة، فبالتالي احنا لم نستطع على اننا نتعامل بشكل جيد في البلوك الدفاعي الذي كان محكم الصلابه الدفاعيه اللي تفوق فيها المنتخب الفرنسي.